انا هي اللي من نهار ماتت ماما وانا كنحلم بها وكتقول لي حيدي داكشي اللي تحت من رجلي، حيدي داكشي اللي تحت من رجلي. ومنين عرفت السبب تصدمت. انا هدى عندي 25 عام، انا واختي مزوجين وعايشين حدا الوالدة ديالنا، كل وحده فينا بدارها. هاد اختي صغر مني وحنا سكننا حدا الوالدة باش كل وحده فينا كل مرة تمشي تطل عليها الا خاصتها شي حاجة، الا بغات شي سخره، الا بغات شي شقه، حيت حنا عندنا غير هي وتا هي مسكينه عندها غير حنا. واحد النهاريات غادية بحال كل نهار نطل عليها حتى كنلقاها توفات. ما كانت لا مريضه لا كتعاني من شي مرض لا عندها شي حاجة والو، جاتها موتة الغفلة، الله يحفظنا ويحفظكم منها. وخا هكاك الحمد لله كانت قريبه من الله سبحانه وتعالى، ما كتفلتش فرض وكتصوم اثنين وخميس، مرا مزيانه وكل شي كيشكرها، عمرها ما ضرت شي حد وعمرها ما اذت شي واحد. غسلتها انا واختي وواحد السيدة، دفناها ودرنا لها العشاء ودرنا لها العزو ديالها. من وراها بشي 3 ايام.